السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ما يخصكم خير. البنات، جيت البنات نشارك معكم شوية الملوي، ياك البنات؟ انا ما شاركتش معكم العجينه. المهم جيت نشارك معكم مليويات رزيزه غير باليد بدون ماكينه. المهم العجينة درت شوية الفورص وشوية الفينو وعجنتها غير بالما دافي، شوية الملحة، طلعن بهادشي باش كنعجنها البنات. والعجينه البنات خلوها شوية قاصحة، مع انا راني عجنتها بكري في الصباح وحتى قولي شي 12 عاد بديت البنات كنصايب فيها باش نصايبها باش نلوحها في الثلاجة. هي هذه رانا قطعتها ودرتها بحال هكا. دابا راني بديت كنجبد في دوك، بديت نجبد في العجينة وكنبقى نخدم بها غير بيدي بحال هكا، هانتوما كتشوفوا البنات. وندير الزيت وكاينه الزبدة والزيت عاوتاني، ياك البنات؟ هي هذه انا خدامه فيها بحال هكا. دابا كنبقى عليها بحال هكاك، كنجبد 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 حتى كتعود بحال الخيوط. وما تخافوش البنات، واخا تكون العجينة كتقطع راه غادي ملي نبدا نلوي فيها غادي نبدا بحال كنلحم في العجينة، واخا تقطع بحال هكا كتبقاي عليها بحال هكا كتجبد، تجبديها تجبديها بحال هكا العجينة حتى ان شاء الله المرحلة الاخرى كتعود غير خيوط العجينة تعود رقيقه. هانتوما معايا البنات، وان شاء الله اللي بغات الطريقة ديال العجينة راني حاطاه في القناة ديالي، وان شاء الله نعاود معكم الطريقة ديال العجينة. اللي بغات الطريقة ديال العجينة تعاود تكتب ليا في الكومونتيرات ونعاود معاها الطريقة ديال العجينة، حيت انا ما حطيتش الطريقة ديال العجينة تاع عجنت عاد بديت كنفيلمي في هذا. واخا تقطع بحال هكا ما تدوش عليها البنات. ها انتم البنات عاوتاني خصني تبقى رقيقه العجينة بحال الخيوط، كتبقاو عليها بحال هكاك. وغير العجينة البنات كنصحكم تخلوها شوية قاصحة، خلوها شوية قاصحة البنات، ما ترخيوش العجينة. العجينة ديال المسمن ما كتبغيش البنات ترخى باش تبقاي تلعبي بالمسمنه كي بغيتي، وكتجي ممرقه وتجي زوينة. الا رخيتي العجينة البنات، الطريقة لا رخيتي العجينة راه العجينة كتعود تلصق مع بعضياتها، ما كتفرقها لكم لا زبدة لا طحين لا حاجة. حتى هاد الرزيزه كديريها بالايد ديالك، ما كاينه لا ماكينة لا والو. حتى الماكينة راه كتبغي العجينة قاصحة. انا عندي الماكينة وحاطه الطريقة ديال اليد، شحال من خطره دايرها بيدي وما كنبقاش ندير الماكينة، كيعجبني بحال هكا بيدي نعجن العجينة ونخدمها بيدي، الايد زوينة. صافي خاص غير تكون الزبدة والزيت وترشي بحال هكاك وتحطيه وتقطعي وتبقاي تجبدي في العجينة مزيانه البنات. صافي ان شاء الله انا غندوز معكم الطريقة ديالي، كنلويها على يدي. كتبقاي بحال هكا على العجينة وترشي البنات بالزبده مزيان. الزبدة كترشي بها مزيان، خصك ترشي بالزبده مزيان، ماشي الزبدة والزيت ترشي بهم مزيان، خصك ترشي مزيان. واخا تقطع العجينة البنات، نصيحة مني ما تجمعوهاش تعاودوا تعجنوها ولا شي حاجة، غير لحموا بالواحد بالواحد وان شاء الله راه هي راه واخا تجمعي حتى 3 ولا 4 تدوريهم على يدك ماشي مشكل. ها انتم البنات، انا راه واخا هكاك البنات راني دايرة هاد الطريقة شحال من خطره، كنديرها وما كنصورهاش. صورت بالقطاعه ديال القزبر، صورت بهذا، واني دابا ما عمرني صورت بهاد الطريقة دي اللي درت بيدي. نتوما البنات غندورو دابا ندوزو للطريقة ديال اللي ان شاء الله. والزبده والزيت ما تخطاكمش، خاصكم كما كتجبدوا في العجينة كما ديروا الزيت والزبده. هانتوما البنات دابا راني رققت العجينة، انا ندوز معكم اللي ان شاء الله. واخا تجمعوا 3 4 الخيوط 5 الخيوط 6 الخيوط تلويهم على يديكم ماشي مشكل. ها هو كيبغي الزبدة والزيت، الزبدة والزيت البنات. واخا قلت لكم تجمعوا 4 الخيوط 5 الخيوط 6 الخيوط غتجيكم ساهله البنات. هي الطريقة ما ترخيوش العجينة البنات، لا رخيتوها كتعذبوا فيها. واخا تقطع البنات دوروا على يديكم وتلويو ثاني من فوق العجينة، راه ما تلويو من فوق هذوك الخيوط ديال العجينة راه ما يعذبوكم والو. تجي العجينة مجموعة على مزينة، تجي شي رزيزه يا ربي، ودهنوها بالعسل ولا بهذا كتجي على مزيناتها. لا قد على الدير راه كيدهنها، اللي ما قدش راه كياكل هكاك ناشف. انا راه واخا هكاك ما كثرتش البنات، راه ديك الجبانيه عرفتي راه درت بها تبسيط ديال الرزيزه وبقى ليا تبارك الله، وبقى ليا منها الزبدة، ما كثرتش فيها الزبدة بزاف. هانتوما البنات جمعوا الخيوط 4 5، ما تخموش لذاك الجميع. ان شاء الله دابا راه غندوزو للطريقة ديال الخبيز، وخليكم معايا البنات. هانتوما البنات ملي ديروها من يديكم تحيدوها من ديك اللويه ديال اليد، ما توركوش عليها في نفس. هانتوما راه لويت مع كنقطع البنات الفيديو حتى كنلوي حتى بزاف باش الا جيت نبقى شاده هذا حتى كنخدم كلشي راه غادي نطول عليكم الفيديو، والفيديو كيجي ممل، والفيديو ما كيتقاد ما كيتشاهدش كله من الاول حتى الاخر. ونتمنىكم البنات تشاهدوا ليا من هاد الفيديوهات من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم. عاد رجعت للقناة وعاد بغيت نبدا نخدم عليها ان شاء الله يا ربي لا بغى الله. راه انا حتى دوك الخويطات الصغار اللي كيكونوا باقي راه كنلويهم ما كنخليهمش. دزنا الطريقة ديال الخبيزه البنات، هي ما تضربوهاش بزاف، الا بغيتوها تجيكم غليظة شوية وتجيكم هذا ما تضربوهاش بزاف، وتكون البوطه مجهده البنات. راه انايا هنا البوطه ما مجهداش عندي، ما حاراش عافيتها مزيان، خاصها تكون البوطه شوية مجهده باش دغات طيب هذا. المهم اللي كيبغيها محمرة بزاف خاصو يجهد عليها البوطه، اللي بغاها غير شوية ما تكونش محمرة بزاف راه هي عرفتوها البنات راه كتشنتف دغا كتفرتت، خاصك تحاولي. تحاولي غير بشوي بشوي باش تخبزي، وتحاولي بشوي بشوي باش تقلبيها، بقاي تدوري فيها عاوتاني ملي طيب تتحسي بها طابت من التحت ومن الفوق عاد قلبي. هذا حيديها حتى هي راه دغا كتفرتت. انا دابا كنخبز كنجبد معايا في المليويات ديالي. هانتوما البنات راه كنطيب وكنلوي. ما راه تبارك الله راه طيبين ومحمرين. ونتمناو خير، ونتمناوكم البنات تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم خير. واش غنقول لكم البنات، بارطاجيو لي هاد القناة الله يسهل عليكم، بارطاجيو البنات الله يسهل عليكم. اللي وصلوا الفيديو ديالي يحاول يدير لايك ويشارك، واخا يشاهد ليا غير 10 دقائق البنات. هانتوما البنات كي كيجيو راه كيجيو محمرين مليويات على حقهم وطريقهم. هانتوما البنات معايا ان شاء الله. دابا راه صافي راني ساليت. هانتوما كي كيجيو. انا هنا راه درت الرقيق ودرت الغليظ، درت لي شوية غليظ ودرت لي شوية رقيقه. هانتوما البنات كي كيجي. هما راه خصهم يضربوا ملي يكونوا سخان. انا مع بيت اللحم في الفريغو وهذا ما المهم بحال هادي راه رقيقه وجات زوينة. شفتوها البنات. المهم نتمناو لكم الخير والسلامة والصحة والسلامة البنات. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر.